Dans cette vidéo, on va travailler la production écrite de l'examen régional de Rabat-Kénitra de 2018. Donc, في هذه الفيديو غنخدموا هذا الإنشاء ديال 2018 ديال جهة الرباط القنيطرة، والموضوع ديال الإنشاء كان على لو ديرني جور دان كونداني، وبالضبط على écrire un plaidoyer. حنا نشوفوا بالتفاصيل شنو المطلوب. Sujet: dans le dernier jour d'un condamné, on sait que le condamné sera tué, exécuté. يعني في الرواية ديال le dernier jour d'un condamné عارفين بأن هذا المحكوم عليه بإعدام غادي يتقتل وغيتنفذ فيه الحكم. Mais on ignore les circonstances du crime qu'il a commis pour être condamné. ولكن حنا كنجهلوا ما عارفينش التفاصيل ولا الحيثيات ولا الظروف ديال الجريمة اللي ارتكبها اللي بسببها تحكم عليه الإعدام. المطلوب منكم، مطلوب من التلاميذ في الامتحان الجهوي rédiger un plaidoyer dans lequel vous défendez le condamné à mort. كتب واحد البليدويي فيه غادي تدافع على لو كونداني ا مور. يعني واخا يكون التلميذ هذه الكلمه هذه تجيه غريبه ولا سبحان الله ينساها الا قراها في القسم ولا ما قراهاش في القسم. بليدويي راه غير من الجمله، من السياق ديال هذه الجمله هذه كتشوف بان كتب شي حاجه اللي فيها غادي تدافع على المحكوم عليه بالاعدام. بليدويي هو واحد الكلمه كنخدموها مثلا كترشي كنخدموها مع المحامي. المحامي كيدير ان بليدويي ولا اون بليدواري. شنو هاد البليدويي هذا؟ هو واحد المرافعه، يعني واحد النص اللي غادي تدافع فيه على واحد الفكره، واحد القضيه. وهنا طبعا مطلوب منكم تدافعوا على لو كونداني، يعني غتكونوا ضد الحكم بالاعدام. لاحظوا ان هذا الموضوع هذا كيختلف على المواضيع العاديه بكونه كيوجهك لواحد المساله محدده، يعني ما كيقولكش شنو رايك، واش هذه ولا هذه، واخا راه كيطلب منك رايك، ولكن واحد الراي اللي غادي يكون متجه لواحد النقطه بالضبط اللي هي انا مع المحكوم عليه بالاعدام وما بغيتوش يموت وانا ضد الحكم بالاعدام. يعني هنا اللي ممكن يدار انه واخا حنا نكونوا نفترضوا ان حنا ماشي ضد الحكم بالاعدام، ولكن غادي نكونوا ضد الطريقه باش تعاملوا بها مع هذا لو ناراتور، مع هذا السيد اللي كيعاودنا على قصته في لو ديرني جور دان كونداني. قال لك المطلوب منك ديفلوبي فوتر ريفليكسيون، الافكار ديالك غادي تعبر عليهم اون فوز ابيون، وانت كتعتمد كترتكز سور دي زارغيومون فاريي، على ادله متنوعه، اي دي زيكزامبل كونكري، وعلى امثله تكون ملموسه ولا تكون زعما امثله حيه. الموضوع ما صعيبش لان راكم قارين، كتكونوا قريتيو لو ديرني جور دان كونداني، عارفين الافكار الاساسيه، عارفين كيفاش تكون ضد شنو المشاكل ديال الحكم بالاعدام. كترشيه في لو ديرني جور دان كونداني. يعني le sujet n'est pas un sujet difficile. Peut-être que pour certains élèves, le mot plaidoyer pourrait créer un problème. C'est pas شي تختار هذه الكلمه ديال plaidoyer، ولكن راه من السياق من السوجي باين. نقولوا مع راسنا بان راهم عموما في الامتحان، واخا الامتحان كيحطوه اللي كيتكلفوا انهم كيحطوا الامتحانات هما المفتشين ديال التعليم، ماشي الاساتذه. الاستاذ كيكون عارف المستوى ديال التلاميذ وكيتجنب المواضيع اللي تقدر تخلق مشكل، ولكن بالنسبه للمفتش كيكون بعيد شويه على الواقع، يقدر شي مرات يحط شي سوجي اللي بالنسبه للتلاميذ يكون صعيب. ولكن هنا واخا هذا السوجي هذا فيه هذا بليدوي راه باين المعنى من خلال السياق ديالو. اللي مهم نشوفوا لا كونسيني. لا كونسيني شنو مطلوب منكم؟ قال لك votre production sera évaluée selon les critères suivants. Notez bien, votre production sera évaluée selon les critères suivants. الانشاء ديالكم غادي يتم التقييم ديالو وفقا للمعايير التاليه. شنو هي هاد المعايير؟ ريسبي دو لا كونسين، يعني ريسبي ديال هادشي اللي مطلوب منك، تحترم هادشي اللي مطلوب منك. شنو مطلوب منك؟ اورغانيزاسيون دو ليكري، انك تنظم الكتابه ديالك، تنظم الانشاء، تنظم هاد الطريقه ديال التحرير ديالك. يكون عندك لانتروداكسيون، لو ديفلوبمون، لا كونكلوزيون، يعني يكون عندك اون ستركتور، تكون عندك واحد البنيه ديال في المقدمه والعرض والخاتمه. كوهيرونس دو لارغيومونطاسيون، ويكون واحد الانسجام في الحجاج ولا في الادله اللي غادي دير. كوريكسيون دو لا لونغ، تكون اللغه سليمه ما امكن. اوريجيناليتي، يكون واحد اللمسه خاصه ديالك اذا امكن. الاساسي هنا هو لا كوريكسيون دو لا لونغ. الحاجه الاساسيه ان تكون اللغه مزيانه، يعني اللغه ما بيهاش نقيه. وباش كنهضروا على اللغه كنهضروا على الكلمات. التلميذ خصو يعبر مجموعه الافكار ديالو باش يعبر عليها بالكلمات المناسبه. طبعا اخطاء ديال اللغه شويه ما مقبوله، غير بنادم يحاول يتجنب انه يكتب واحد النص اللي ما ملموسش فيه اصلا، ما كيتقراش. كاينين مشكله بزاف التلاميذ ان كيكتبوا داكشي ديالهم ما كيتقراش بالفرنسيه، ما كتعرفوش شنو كاتب. بالنسبه للمصحح راه يقدر يتعامل مع التلميذ الا قال واخا نسبيا راه عبر افكاره بواحد الطريقه بشويه الكلمات، ولكن المشكل ملي ما كتلقى ان داك الشيء ما كتفهمش شنو كاتب.
يعني عندنا اورغانيزاسيون. واحد الحاجه مهمه بزاف هذه النقطه هذه ديال لورغانيزاسيون دو ليكري. الله يخليكم، راه كاين مجموعه الاساتذه كيقولوا مع راسهم ان يعني هما عن حسن النيه، كيقول التلميذ لا راه كاين لو بلان دياليكتيك، لو بلان تيماتيك، لو بلان اناليتيك، لو بلان الى اخره. التلميذ ديال الاولى بكالوريا كنقولها ونعاودها، التلميذ الاولى بكالوريا ما محتاجش لي بلان بداك الشكل الصارم ديالهم، يعني اللي كيدار مثلا مور البكالوريا في الكلاس بريبا في الاقسام التحضيريه كيدار لا ديسيرتاسيون، ماشي داكشي اللي مطلوب منكم بتاتا. والدليل القوي هو ان هاد لا كونسين، شوفوا لا كونسين ديال اي امتحان مطلوب يكون عندك واحد لا ستركتور. اختار لا ستركتور اللي بغيتي، اختار البنيه اللي بغيتي ديرها، كتب بها، غير تكون منطقيه نسبيا وما امكن بالنسبه للمواضيع كيكون لي سوجي ارغيومونتاتيف. و 99% ديال المواضيع ديال الانشاءات في الجهوي راها انشاءات مطلوب منك انك تجيب براهين وتبين. سي ارغيومونتاتيف. لا بلوبار la quasi-totalité des sujets expression écrite à l'examen régional de français sont des sujets argumentatifs. On vous demande d'exprimer votre point de vue et de l'argumenter. تعبر عليك وتعطي عليه ادله. هنا ما هضرينش على الصرامه ديال لو بلان، خذ لو بلان اللي بغيتي غير يكون منطقي. حاجه مهمه واحده اخرى بالنسبه للتلاميذ هما انهم ملي كيخدموا الجهوي، كنقولها ونعاودها، كيخدم الجهوي كيخدم لو تكست كيسحب له زعما راه الا خدم الجهوي خدم النص وخدم الاسئله ديال الجهوي ديال لا كومبريهنسيون لا لونغ، يعني راه قضاها. طبعا لا، الاسئله ديال لا لونغ وديال لا كومبريهنسيون اسئله عموما سهله، وعندك فيها واحد 4 النقاط ديالك، لان الاسئله التوالى 2 نقاط كيكونوا اسئله مفتوحه. Ce sont des questions ouvertes et vous pouvez répondre de n'importe quelle façon et vous êtes seulement tenu de donner de justifier votre réponse, une justification personnelle. الاسئله التوالى كتجاوب عليهم وكتبرر بواحد كيف ما بغيتي، هي المهم داكشي يكون منطقي وما بيش، كتاخذ 2 نقاط ديالك. وعندك السؤال الاول سؤال كلاسيكي ديما كيتحط نقط ديالك، هاد 3 نقاط. السؤال الثاني لا سيتوياسيون، كتعطيك لا سيتوياسيون، كيعطيك اختيارات هذا فين كاين، واش جا في الاول في الثاني الى اخره. 4 النقاط ديال التلاميذ، بقات عندكم 10 النقاط ديال لا برودكسيون اكريت من عندك. والانشاء كيفاش كنديروا نعرفوا نكتبوه ببساطه، يعني درت هنا مجموعه ديال النصائح ستافه لتحت بالاحمر. كاين لكم كونساي. النصيحه الاولى نعطيكم انا، il faut essayer d'enrichir son vocabulaire. طبعا هذا باينه بديهيه، بنادم يحاول انه ينمي الفوكابولير، الرصيد اللغوي ديالو، ينمي المصطلحات اللي عنده الفرنسيه. شنو هي كيفاش كنديروها؟ افوار ان كارني او ان كايي اي نوتي لي مو اي لور ديفينيسيون. يكون عندك كارني ولا دفتر، الا ما كاينش عندك ولا عندك ولا ما كتشوفوش، كتب الكلمات والشرح ديالهم. تفرجتي في فيديو بالفرنسيه، سمعتي كلمه اكتبها. تفرجتي في رسوم متحركه، قريتي قصه، قريتي روايه، شنو ما قريتي ولا سمعتي بالفرنسيه ولقيتي كلمه ما فهمتيهاش، شرحها في الديكسيونير. واخا تشرحها بالعربيه، فرنسي عربي. كاين مجموعه الاساتذه كيقول لك لا فرنسي، لا سيدي فرنسيه عربيه، المهم الكلمه تعرفها. نمي الرصيد اللغوي ديالك. علاش؟ راه ماشي غير هنا النصيحه الثالثه، راه ماشي غير السيزيام، لان تابعك في مور البكالوريا شنو ما درتي في المغرب الفرنسيه كثر الشيء بالنسبه للتخصصات العلميه. الفرنسيه تابعك، يعني المغرب مازال الفرنسيه لعبه فيه دور كبير في الدراسات العليا. ما تخدمش غير الجهوي، ما يسحبلكش غير الجهوي اللي تابعك، لا تابعك الجهوي. دير ضرب عصفورين بحجر. Il faut faire d'une pierre deux coups. Donc vous travaillez l'examen régional du 6e, de la première année baccalauréat, et vous travaillez également, vous préparez aussi votre carrière d'après le baccalauréat. Le français jouera un rôle déterminant dans votre parcours estudiantin après le baccalauréat. Donc il faut maîtriser les liens. بالنسبة للإنشاء ضبط الروابط المنطقية، les liens logiques. اللي كيعبروا la cause, par contre, la cause, à cause de, grâce à, parce que, étant donné que, il a akhéré. La conséquence, par conséquent, ainsi, de ce fait. Le but, pour que, afin de, dans le but de, etc. L'opposition, mais, or. La concession, toutefois, cependant, néanmoins, الى اخره. هاد الروابط المنطقيه خص بنادم تكون في راسو. علاش؟ ملي غتمشي للامتحان راه عندك واحد الروابط المنطقيه، واخا تجي للامتحان وفي الورقه الوثائق باش ما يتلفولش، كتبهم في الوثائق قبل ما تقرا كاع الموضوع وجد راسك. بريباري ليكزامان ريجيونال سي سورتو ترافاي، كيقول لكم ترافاي ليكسبرسيون اكريت راه عليها 10 النقاط. وكيفاش كنوجدوا؟ سي ان écrivant qu'on devient capable d'écrire. لا براتيك. كي غدير تعرف الانشاء، ماشي مزيان تفرج فيديو بحال هذا وتقول مع راسك تنمي
الكلمات ديالك وتعرف الامور اللي ممكن تخدمها في الانشاء مزيان، ولكن باش الانشاء تطور قدراتك فيه خاصك تكتب. كيفاش كدير تعرف تكتب؟ كتكتب. كاين ديك لو بروفيرب، il y a un proverbe très connu en français qu'on utilise beaucoup, c'est le suivant: c'est en forgeant qu'on devient forgeron. بغيتي ترجع حداد، بدات خدم الحديد، وبالممارسه كتكتسب واحد الخبره. هذا هو في الانشاء، في اي حاجه. اللغه بغيتي تهضرها مارسها، غتغلط مزيان مره جوج، ولكن لا بدا خص الديكسيونير بالنسبه للتلاميذ. يعني الاستاذ ما يكفيش الاستاذ بوحدو يصح لك، خاص لا بدا انت داك المجهود الذاتي مع الديكسيونير. ديكسيونير اما ان ديكسيونير بابي، ديكسيونير ديال الورقي، او لا دابا بسهوله لو ديكسيونير il faut avoir un dictionnaire sur son portable. لا بدا الديكسيونير بنادم ينستاليه في البورتابل، اي كلمه كيف ما كانت نشرحها. عندي مشاكل كبيره مع الفرنسيه، فرونسي عرب ما كاينش مشكل. من بعد فرونسي الحاجه المثاليه فرونسي عرب، نشرح الكلمه بالفرنسيه ويكون عندي الشرح حتى بعربيه. المهم الكلمات خصني ونخدمهم ما امكن، نخدم داكشي اللي كنكتبو نحاول نخدموه. النصيحه الاخيره نعطيكم: à l'examen régional il faut utiliser le brouillon. اسيدي عندك الانشاء، عندك الانشاء هذا طبعا قريتي الانشاء غيجيو افكار، كتبها قبل ما تجي تبقى تقبط وتبدا تحرر الانشاء. لا، عندك افكار، كتب الافكار ديالك ومن بعد تقدر تقادها كيف ما بغيتي. في الانشاء شتي شي حاجه بانت لك مهمه، سطر عليها، كور عليها. يعني il faut soit on encadre ce qui nous paraît intéressant, on le souligne. المهم باش ما يفلتولكش الافكار وباش تعرف انك ماشي في الاتجاه الصحيح. الامتحان الجهوي طلب الورقه ديال الوساخ، طلب جوج، طلب ثلاثه، ما عندك الحق في الوساخ اللي بغيتي، وكتب افكارك وقادهم ونظمهم وجلس الارض، ما تخرج من القاعه الامتحان حتى تسالي لمده الامتحان. il ne faut sortir de la classe où vous passez votre examen régional qu'à la fin de l'heure. ما تضربش ساعه المكانه ولا ساعه وربع وتخربق شي حاجه في الانشاء وتخرج، ما عندها حتى معنى. جلس للارض، حضر افكارك، تعصر دماغك، وداك الشيء اللي جاك غتكتبو. اذا ندوزو هذا الانشاء هذا ديال غنكتبو ان بليدوي، غنكتبو واحد النص اللي فيه كندافعوا على هذا لو كونداني امور. انا اللي غنحاول نقترح عليكم الموضوع ان نحاول نكتب، غندير واحد الانتروداكسيون نحاول نعطي فيها يعني نشرح الموضوع شويه ونطرح واحد السؤال، وفي الديفلوبمون غنحاول ندير جوج ديال المحطات. محطه نقول فيها اياه هذا لو كونداني امور ارتكب جريمه وبصح الجريمه ديال القتل العقاب ديالها خصو يكون قاسي، وغادي ندوز للباراغراف الثاني تما غنزيد ندافع مزيان في الباراغراف الثاني وفي لا كونكلوزيون ندافع مزيان على لو كونداني امور، نقول بان هي واخا هذا الشيء قلناه، ها المشاكل اللي كاين عندنا مع لو كونداني مسكين، وها علاش خصكم ما تحكموش بهذه الطريقه هذه وما توجهولوش هذا النوع من العقاب لانه ما يستاهلوش. ونزيد ناكد عليها في لا كونكلوزيون. يعني هذا كيشبه شي شويه لو بلان ديالكتيك، ان كنقول اياه بصح كاين هذا الشيء هذا، ولكن ديما لو بلان ديالكتيك ولا ديك الشكل ديال ان اياه ديك واحد النوع من الكونسيسيون كبيره. سي فغي يا سوسي سولا مي يا اوتر شوز. اوكي، شحال ما درتي هذا النوع ديال الطريقه في الانشاء، شحال ما هي قويه بزاف في لارغيومونطاسيون. يعني انك تعترف بان كاين شي امور، ولكن ها الراي ديالي علاش قوي. واخا ندوزو دابا نحاولوا نكتبوا ونشرح مرحله بمرحله. دونك aujourd'hui dans le discours des coachs qui motivent les gens, on entend dire que chacun de nous peut être maître de son destin. بالنسبه للجمله هذه علاش غنحاول الموضوع هو خصني ندافع على لو كونداني وغنطرح تساؤلات، واش ديك الكونداني مسكين غيستحق ديك العقوبه هذيك واش ماشي. قبل ما ندوز خصني ندير واحد نقدم الموضوع، يعني ما ندخلش مباشره، كيسميوها الفرنسيه ما لاكروش، امني لو سوجي الى اخره. يعني كيخصني نجذب الانتباه ديال القارئ الموضوع، ولكن ما غندخلش مباشره. هنا باش انا الطريقه باش ما ندخلوش مباشره ونخدموا مثلا انني نحاول جيسي دو مو سيتوي دون لا بيريود هيستوريك او جو à laquelle j'appartiens. مثلا كاين بزاف طرق باش انك تجيب الموضوع ديالك بشويه بشويه بوغ امني لو سوجي، ولا باش دير لاكروش باش تجبد الانتباه ديال القارئ. انا كنبدا بهذا لونكراج طومبوريل. اوجوردي هذا رابط منطقي
aujourd'hui كنقدروا نبدلوه ب aujourd'hui actuellement هي حاليا بحال aujourd'hui. هنا aujourd'hui ماشي زعما هذا النهار هذا، يعني هذا اليوم كنقصدوا به هذه الفتره هذه اللي حنا فيها. à l'époque actuelle في العصر الحالي aujourd'hui اليوم الى اخره. نكملوا دونك aujourd'hui dans le discours des coachs اليوم في الخطابات ديال لي كوتش هما ديك المدربين ديال التنميه الذاتيه، هذوك اللي كيحفزوا الناس، اللي راه مشهورين، كتلقاو مثلا في يوتيوب كيدير واحد الخطاب تحفيزي، خدام وجد راسك مستقبل، ديما كيبغيو هاد لي كوتش يموتيفيو يعني كيحفزوا الناس. اون اونطون دير كنسمعوهم كيقولوا que chacun de nous ان اي واحد فينا peut être maître de son destin، يقدر يكون عنده مسيطر على القدر ديالو. maître يعني سيد القدر ديالو، هو اللي كيسيطر عليه. or parfois on perd le contrôle sur le cours de notre vie. ولكن احيانا كنفقدوا السيطره على المسار الحياه ديالنا. virgule, et notre existence peut connaître un changement brusque et dramatique. ولكن or راه هي ماشي الذهب ماشي لور، هنا or راه رابط منطقي كيعني ولكن. or هي or لاحظوا ديما الروابط المنطقيين كيجيو في الاول كنديروا موراهم فيرغول. اور فيرغول aujourd'hui فيرغول اور بحال مي. يا ولكن اور parfois احيانا parfois بالفرنسيه parfois هي des fois quelquefois هي احيانا. الضد ديال généralement toujours الى اخره. نكملوا. or parfois on perd le contrôle، احيانا كنفقدوا السيطره على المسار الحياه ديالنا. et notre existence peut connaître، والوجود ديالنا l'existence هو الوجود l'existence. انا غنحاول نشرح اي كلمه كتبان لي مهمه. l'existence الحياه الوجود، كاين فرق. بحال هاد النوع بحال هكا مثلا الانسان ملي يكون عنده مشكل مع اللغه ولا يعني عنده مستوى ديالو على قد حال في اللغه، اي كلمه مثلا ليكزيستونس نقلب عليها هي الوجود، واخا نكتبها المرادف ديالها هي لا في الحياه، واخا ونعقل عليها. نشوفوا ليكزيستونس شنو الفيرب اللي جاي منها، الفعل هو اكزيستي، وهاني زايد جيكزيست انا موجود. اي نوتر اكزيستونس الوجود ديالنا بو كونيتر يقدر يعرف واحد ان شونجمون تغيير ولا تحول بروسك، تحول مفاجئ. et dramatique. dramatique يعني مأساوي. dramatique راه adjectif صفة تعني فرنسيا نقدروا نقولوا tragique مأساوي. ليش هاد الجوج الجمل هادو؟ احنا الجمله الاولى هنا نسالي ان بوان، وهنا الجمله الثانيه دابا جامين لو سوجي. دونك جي في مون اكروش اي بي جامين لو سوجي، كنجيب الموضوع شنو هو؟ ان قلنا احيانا الحياه بصح الناس كيقول لك دابا بان خصك تسيطر على الحياه ديالك، شي مرات الحياه كتفلت منك ما كتبقاش انت مسيطر عليها. بحال في الحاله ديال لو ديرني جور دان كونداني، نقدروا نكتبوا هنا سي لو كا دو ناراتور دو ديرني جور دان كونداني. لاحظوا اللي كنكتب العنوان ديال شي كتاب كان سطر تحت منه. quand j'écris le titre d'un livre je le souligne، c'est une règle كتكتبوه في ورقه الامتحان سطر عليه. dans le cas في الحاله ديال لو ناراتور سي لو كا ديال الحاله ديال انه هو في واحد المرحله من حياته ارتكب جريمه، il a fait un crime de sang، دار واحد الجريمه. ماشي اللي كيقول لكم في الموضوع ديال الامتحان، كيدير واحد الجريمه وحنا ما عارفينش التفاصيل ديالها، وبالتالي حياته كامله خدات منعطف اخر ما بقاش عنده سيطره عليها، ولدرجه ان حتى الموعد ديال الموت ديالو تحدد له بالحكم الاعدام. يعني ما يقدرش يبدل داكشي، كيتمنى كيحلم ولكن الواقع راه واقع. بالتالي هنا باش نقولوا بان ان لو كونداني نا بلو دو كونترول سور سون ديستان. وغادي يزيد هو فين كيبين لنا هذه المساله هذه كنقراوها في لو جورنال ديالو. دون سون
journal. Le journal ديالو هاد le dernier jour d'un condamné راه هو بصح c'est un roman, le genre ديالو c'est un roman à thèse, ولكن راه في الواقع راه c'est un journal. journal يعني بحال اليوميات لان كيكتب لنا كيوصف الحاله ديالو النفسيه اللي كان كيحس بها في كل نهار وهو في السجن قبل ما يتنفذ فيه الحكم الاعدام. Dans son journal, il nous informe كيخبرنا il nous informe qu'il a commis un crime de sang. نديرو اونتر كيمي حتى هذه هو كيقولها براسو. دار واحد الجريمه ديال الدم يعني راه قتل شي واحد، ولكن ما قالناش التفاصيل. حنا ما عارفينش كيفاش قتل، واش عمدا ماشي عمدا، شنو بالضبط الامور كيفاش وقعت، ما عندناش فكره. بالعاني فيكتور هوغو ما بغاش يعطي التفاصيل. اذن هذوك لو ناراتور ديك السي اللي كيعاود القصه قال لنا بان دار جريمه وما عطاناش تفاصيل sans fournir de détails sur cet événement، بلا ما يعطي تفاصيل على هذا الحدث هذا. فورنيغ ان ديتاي هي كتعطي واحد التفاصيل. فورنيغ هنا من ديال دوني. ليفينمون هو ديك الجريمه اللي دار تتم. دونك هو il n'a pas fourni de détails sur cet événement et il décrit وكيوصف tout au long على مدار الكتاب ديالو tout au long de son livre. اش كيوصف الحاله النفسيه ديالو son état d'âme، هي كنقولوا بالفرنسيه l'état psychologique، او لا نقدروا نقولوا حتى l'état moral. هاد العبارات كيعنيو الحاله النفسيه. دونك l'état d'âme, l'état psychologique, l'état moral, l'état psychique, c'est également possible. D'accord. Donc il décrit كيوصف tout au long على مدار الكتاب ديالو son état d'âme، كيوصف الحاله النفسيه ديالو، ديك الحاله ديال لو ديزيسبوار، ديال الحاله ديال اليأس. Donc il décrit tout au long de son livre son état d'âme. هاد الحاله النفسيه قبل شنو؟ avant que l'heure de son exécution n'arrive. يعني كيوصف لنا الحاله النفسيه ديالو قبل ما توصل الساعه ديال تنفيذ الحكم. Cet homme que les juges ont condamné à la peine capitale mérite-t-il de mourir d'une telle mort? شنو درت هنا؟ لاحظوا ان هنا بدينا هنا j'amène le sujet, donc je fais mon accroche, donc, et j'amène le sujet, donc jusqu'ici, puis là j'ai la possibilité d'expliquer plus ou moins le sujet. Donc c'est le cas du narrateur du dernier jour d'un condamné dans son journal. Donc la transition serait voilà mal le sujet. Dans son journal, il nous informe qu'il a commis un crime de sang sans fournir de terrain. دار واحد الكريم دو سون تحكم عليه بالاعدام. Et il décrit tout au long كيوصف الحاله النفسيه ديالو قبل ما يتحكم عليه بالاعدام، قبل ما يتنفذ فيه الحكم. جميل. وهنا غندي باش نقدموا المرافعه ديالنا، باش نقدموا ديك التكست اللي غندافعوا فيه عليه. On va le défendre. On va écrire un plaidoyer. انطرحوا سؤال ولا جوج اسئله ولا اللي بغينا. Cet homme que les juges ont condamné à la peine capitale mérite-t-il de mourir d'une telle mort؟ هذا الراجل اللي القضاة حكموا عليه لا بين كابيتال، الحكم بالاعدام. نفكر ها هي لا بين كابيتال، واخا كتبتها في البلايص اخرين. كابيتال هي لا بين دو مور، هي ليكزيكسيون. هذا الراجل لو ناراتور que les juges ont condamné اللي حكموا عليه القضاة بلا بين كابيتال بالحكم الاعدام mérite-t-il de mourir d'une telle mort؟ واش يستحق؟ ميريتي هي يستحق. ميريتي c'est un verbe. راني كنكتب هاد التفاصيل هذه بالنسبه حتى للتلميذ اللي يكون واخا يحس بالمستوى ديالو ضعيف، راه باش ممكن يتبع. ميريتي يستحق. تنقول il ne mérite pas ce traitement، ما كيستحقش هذا التعامل هذا. ميريت كتقول شي واحد انا ما نستحقش هذا التعامل ديالك الخايب. je ne mérite pas ton mauvais comportement. إذن قلنا السؤال اللي طرحنا cet homme que les juges ont condamné à la peine capitale mérite-t-il de mourir d'une telle mort؟ واش يستحق يموت موتة بحال هكا؟ تل هي مثل هذه، تل موت. نسيتو سؤال اخر نقولوا attends le droit avant de décapiter un être humain de le torturer moralement. السؤال اللي نزيدو الاخر هو واش عندنا الحق avoir le droit avant de décapiter قبل ما
نطيروا الراس نقطعوا الراس. انا شنو هو لا بين كابيتال؟ هي قطع الراس بلا غيوتين. ديكابيتي voilà c'est un verbe, ça veut dire couper la tête. مسألة مهمة في الديكابيتي فيها كاب. كاب كتعني تيت، بحال ديكابوتابل كي تكون شي طوموبيله الراس ديالها كيزول، بحال كاب فيغ الراس الاخضر، كيمزا كابيشون اتسيتيرا. ديما كاب كتعني راس. هنا ديكابيتي هذا سان بريفيكس نيجاتيف. هاد دي سي ان بريفيكس نيجاتيف يعني كتزول الراس، كتقطع الراس. كوبي لا تيت لو نون ديالها هي لا décapitation, le fait de couper la tête. décapiter راها بحال هنا بالنسبه لو ديرني جور دان كونداني هي غيوتيني كنقولوا حتى بالنسبه لو ديرني جور دان كونداني كتكون لا غيوتين على باش كيقطعوا الراس. غيوتيني. نكملوا. طرحنا هنا جوج اسئله. السؤال الاول: cet homme que les juges ont condamné à la peine capitale mérite-t-il de mourir d'une telle mort؟ واش يستحق يموت موتة بحال هكا؟ لاحظوا هنا انا طرحت جوج اسئله باش غنحاول نحط لي زارغومون ديالي في لو ديفلوبمون ونجاوب اخيرا في لا كونكلوزيون باعطاء الراي ديالي. دونك je vais essayer de donner des arguments, de fournir des arguments dans mon développement, et dans la conclusion je vais essayer de répondre à cette problématique en exprimant mon point de vue personnel. A-t-on le droit, avant de décapiter un être humain, عندنا الحواش عندنا الحق قبل ما نقطعوا الراس ديال شي واحد نحكموا ليه بالاعدام، ننفذوا فيه الحكم بالاعدام، de le torturer moralement، ان احنا نعذبوه نفسيا. moralement نفسيا. torturer هي نعذبوه. torturer هي torturer ça veut dire c'est un verbe, ça veut dire faire souffrir. كتجعل شي واحد يعاني، تعذب، يعذبه، torturer. A-t-on le droit de décapiter, avant de décapiter un être humain, un être humain هي كائن بشري، un être humain كائن بشري، de le torturer moralement، ان احنا نعذبوه نفسيا. علاش؟ لان هذاك المحكوم عليه بالاعدام قبل ما تجي اللحظه الموت ديالو بقى تقريبا 6 الاسابيع في الزنزانه وهو كينتظر الجواب ديال المحكمه على الطلب ديالو واش يخفوا له الحكم ويكون عنده المؤبد بدل لا بين كابيتال، وجا الطلب بالرفض في اخر نهار. يعني هو تقريبا 6 الاسابيع هو كينتظر كيموت لحظه بلحظه. يعني هذا عذاب نفسي. يعني هما ماشي غير قتلوه بلا غيوتين، هما راهم قتلوه في الواقع لحظه بلحظه وهو كينتظر. طبعا هذه شي حاجه اللي ما فيهاش الانسانيه من هذه الزاويه هذه. نقدروا نزيدوا سؤال اخر نقولوا: a-t-on le droit de commettre un autre crime pour punir un crime؟ شوفوا هذا السؤال هو ماشي من الاتجاه. يعني هذا السيد دار جريمه، الى في ان كريم دو سون بصح، وحنا باش هذه الجريمه نصلحوها، باش هذه الجريمه نعاقبوا مولاها، بوغ بونير، عاقب يعاقب، بونير ها هي نكتبها لكم. بونير هي فيرب، هي يعاقب. كلمه اخرى بحالها، هذه كلمه جميله كاينه في شاتي. شاتي هي يعاقب. لي نون ديالهم هما اون بونيسيون، ان châtiment، عقاب. إذن a-t-on le droit، واش عندنا الحق نقترفوا جريمة de commettre un crime pour punir un crime؟ دابا هو ارتكب جريمة، اقترف جريمة. إذن حتى حنا غادي نقتلوه هو، وغادي نقتلوا رمزيا حتى العائلة ديالو، لأن ما نخليو لهمش إنسان راجل اللي يساندهم. واش هذه ماشي، واش هذا هو الحل أن تكون فعوت جريمة باش نلاحظوا أن هنا كيفاش انتقاد الحكم الاعدام انه في حد ذاته راه جريمه في هذه الحاله ديال لو كونداني امور. هنا لاحظوا اني طرحت هذه الاسئله، ولكن راه كاين ارتباط بيناتهم، راه تقريبا نفس الفكره، هي كنزيد نعبر لها بطرق اخرى. طبعا نقولها ونعاودها، اللي كيتبع هذا الفيديو هذا ما غيتبعوش في الهواء، خصو يتبعوه وهو كيكتب il est indéniable que le condamné. لاحظوا il est indéniable que هي indéniable que بحال il est incontestable que. مثلا هادو جوج عبارات جميله. مما لا يمكن نفيه. il est indéniable que nier هي تنفي شي حاجه، indéniable ce qu'on ne peut pas nier، incontestable ce qu'on ne peut pas contester، شي حاجه ما نقدروش ننفيوها، ما نقدروش نعارضوها. كاين عباره اجمل وارقى شي شويه اللي يقدر اللي جاتو صعيبه ما يخدمهاش، نقدروا نقولوا il est
indubitable que. يعني هاد indubitable شي حاجه ما يمكنلكش تشك فيها، مما لا يمكن الشك فيه. indubitable جاي من لو دوت، indubitable. انما مما لا يكون نفيه، مما لا يكون معارضته، مما لا يكون الشك فيه. شنو qu'est-ce qui est certain؟ il est هنرجعوا هنا. il est indéniable que le condamné. هاد indéniable que c'est une sorte de lien logique ici. il est indéniable que le condamné malou. Donc le condamné à mort, a fait le pire acte qui soit. دار أسوأ فعل ممكن تدار. شنو طبعا هذا الفعل؟ à savoir tuer un être humain. ألا وهو هذا à savoir بحال ألا وهو هي à savoir. هذا à savoir ديما كتقول شي حاجة بتقول وهي à savoir مثلا. اوكي donc le condamné à mort a fait ارتكب دار أسوأ le pire أسوأ acte فعل un acte ou une action شي فعل qui soit موجود à savoir ألا وهو tuer un être humain قتل كائن بشري. طبعا دابا هنا هذه الجملة الأولى باش كنأكدوا باش بدينا اش غنقولوا عليها؟ c'est une faute impardonnable car هذا طبعا هذه راها هذا كونه قتل كائن بشري هذا خطأ لا يغتفر. impardonnable جاي من pardonner. impardonnable un adjectif لا يغتفر. c'est une faute car لأن car هذا c'est un lien logique ديال la cause. car باش نبدلو car بالفرنسية نقولو car أولا étant donné que أولا هي du moment que. شوفوا du moment que راه واخا فيها مومون فيها الوقت راه ما كتعنيش هنا الوقت. du moment que تعني هنا لأن هادشي كامل كيعني لأن. هي لأن donc car parce que étant donné que du moment que. Donc ces éléments-là, ces liens logiques-là expriment la cause. هادو كيعبروا على la cause وكيجي موراهم جملة. car موراها جملة. parce que موراها جملة. étant donné que ماشي بحال مثلا à cause de ولا grâce à كيكون موراهم un nom. donc car. donc c'est une faute grave. c'est une faute impardonnable. هذا خطأ لا يغتفر. علاش؟ car le fait de verser le sang d'une autre personne représente une transgression. لأن كون الإنسان كون بنادم يسفك الدم ديال شخص آخر. لاحظوا ديما في الفرنسية كنقول لها عاودة une personne راها فيمينا. هي une personne شخص. يعني واخا يكون راجل كيهضر غيقول مثلا نقول لك أحمد est une personne. أحمد راه شخص واخا هو راجل. personne ديما فيمينا شخص. اللي قريب منه هو ان انديفيدو. ان انديفيدو يعني فرد افراد. وهذا فرد ديما ماسكولين. نقول لك سيت فام هذه المراه هذه فرد صالح. سيت فام ايت ان بون انديفيدو مثلا. ان انديفيدو دونك فرد. بيرسون شخص. لاحظوا الفرنسيه ديما اون و انديفيدو ديما ان انديفيدو. نكملوا. علاش قلنا هذا الخطا لا يغتفر؟ لأن car le fait de verser le sang كوننا كنسفكوا الدم ديال شخص آخر représente une transgression كيمثل. شوفوا هذا لو فيرب هذا représente كيف ما كان الإنشاء يخدم فيه. هو représente يمثل. ماشي كيمثل في شي فيلم. هنا كيمثل يعني كيشكل شي حاجة. قريب منها بزاف فرنسية هي constitue يشكل. نقولوا مثلا هنا نعطيو جملة la vie حياة représente un test pour chacun de nous. الحياة تمثل اختبار un test لكل منا pour chacun de nous. كملوا هنا. قلنا حيت حرق الدم ولا سفك الدم ديال شخص آخر كيمثل une transgression باللي سينونيم في الفرنسية مثلا نقولوا une infraction بحال
بحال خرق ديال القانون او عدم احترام القانون. سي لو فيت دونك سي لو فيت دو désobéir à la loi ou à une loi مثلا une infraction une transgression etc. donc حيت هذا القتل يعني سفك الدم ديال شخص اخر كيمثل واحد الخرق ديال اش خرق une transgression des lois de la société et des lois divines. هاد كوننا كنهرقوا كنسفكوا الدم شي واحد كي هو كيمثل خرق ديال القوانين ديال المجتمع والقوانين الالهيه. هنا غنجيبوا جوج لي زارغومون. كاين الارغومون الاول لارغومون ديال لا سوسيتي يعني الدليل لان في المجتمع كاين قوانين اللي كتحكم المجتمع. كونك كتقتل شي واحد يعني كتخرق القانون انك ما عندكش الحق انك تقتل شي واحد تحرمه من الحياه. وطبعا كاين قوانين الهيه اللي هو c'est un argument religieux ou spirituel. Dans toutes les religions, il est interdit de tuer quelqu'un. مثلا في المسيحيه كيقول لك tu ne tueras point يعني ممنوع تقتل. في الاسلام نفس الشيء من قتل نفسا فكانما قتل الناس جميعا. هذه نفس الفكره نحاول نعبروا عليها هنا بشكل بسيط ما امكن. نقولوا toutes les civilisations جميع الحضارات toutes les civilisations considèrent que la vie est quelque chose de sacré. جميع الحضارات كيعتبروا considèrent que يعتبرون أن هذا verbe مهم مثل هذا considèrent que كيعتبروا أن الحياة شي حاجة quelque chose de sacré. لاحظوا أن quelque chose هذه شوفوا في فرنسي une chose راها féminin. quelque chose راها masculin. هذه masculin مذكر وهذه une chose راها féminin. مثال la révision المراجعة. la révision est une chose importante. المراجعة شيء مهم. هذه درت لاكور مع الفيمينا علاش شوز فيمينا. ولكن إلا قلت la révision c'est quelque chose d'important. هنا مع quelque chose كنصح خصني نخدمها دو هذه ياك وكتكون quelque chose سي masculin واخا chose راها فيمينا ملي كدار مع quelque كتجينا masculin. donc la révision c'est quelque chose d'important كتجي شي masculin. هنا الا درنا une chose بوحده féminin. هذه قاعده مهمه بزاف بحال quelqu'un ديما masculin في الفرنسيه. نقول كريمه est quelqu'un de gentil. كريمه est quelqu'un de méchant. كريمه شي شخص شي واحد اللي شرير. واخا كريمه راها مؤنث كريمه quelqu'un de méchant. لاحظتيو نفس الشيء هنا مع quelque chose toujours masculin. une chose c'est féminin. donc retournons à notre phrase. toutes les civilisations جميع الحضارات كيعتبروا considèrent que la vie كتعتبروا الحياة شي حاجة مقدسة quelque chose de sacré. quelque chose de sacré qu'on doit respecter et protéger. شي حاجة مقدسة اللي خصنا نحترموها ونحميوها. الحياة مقدسة خصها تحمى وخصها تحترم كحق ديال كل شخص فينا. هنا هضرنا على لي سيفيليزاسيون الحضارات يعني كمجتمعات. دابا نهضروا على الجانب الديني. نقولوا دو ميم بالمثل. دو ميم هذا رابط منطقي مهم بزاف. دو ميم هي دو ميم بحال دو لا ميم فاسون. دو ميم هي بحال دو لا ميم فاسون. دو لا ميم فاسون بنفس الطريقة. دو ميم هنا هي بالمثل. دونك دو ميم دونك هنا هضرنا على المجتمع. دابا نهضروا على الديانات. دون توت لي ريليجيون ماشي الديانات بوحدها. دونك هنا غنركزوا بزاف حيت بما حنا رانا في المغرب كمسلمين نقولوا اي نوتامون اون اسلام. واخا شوفوا بالمثل في جميع الديانات ونوتامون هي بالخصوص. نوتامون بالخصوص ولا خصوصا بالفرنسيه ها هي نقولوا نوتامون بحال الفرنسيه en particulier
هي بالخصوص اولا particulièrement ولا ببساطة surtout. دونك قلنا دو ميم بالمثل، هنا هضرنا قلنا على المجتمعات اللي هي الحضارات انها كتمنع كدير قوانين باش الحياة تحترمها وتحميها. بالمثل دو ميم توت لي ريليجيون اي نوتامون والخصوص في الاسلام مالها يعني نفس الفكرة. assassiner une personne c'est comme assassiner toute l'humanité. يعني قتل شخص بحال قتل اساسيني هي القتل او ارتكاب جريمه قتل في حق شي شخص هو بحال قتل الانسانيه جمعاء. كاين ديك الايه اللي كتبين المساله هذه. وبالتالي شنو نقدروا نجبدوا، شنو الاستنتاج نجبدوا من الفكره هذه؟ انسي كنلاحظوا اون رومارك كو لا في n'a pas de prix. لاحظتوا الفكره اننا هنا كنقولوا بان كيقول لك في الاسلام ان قتل شخص بحال قتل البشريه كامله. هنا شنو كنستنبطوا، كنستنتجوا؟ شوفوا هاد انسي هادي هي بالتالي كنستنتجوا شي حاجه. خلاصه هيا انسي بالتالي هي par conséquent او لا دو سو فيت الى اخره. مهمين بزاف هادو، يعني كتستنتج شي حاجه، كتستخلص شي حاجه. انسي اون رومارك كو لا في، كنلاحظوا بان اون رومارك كو، نلاحظوا ان اون رومارك كو لا في نا با دو بري، ما عندهاش ثمن. الحياه ما عندهاش ثمن، يعني قتل شخص بحال كتقتل البشر، يعني الشخص واخا حياته واخا هي شخص راه حياته عندها قيمه كبيره بزاف. لا في دون سول بيرسون ا اون غروند فالور. نكملوا. سي لي لوا sont faites c'est pour la préserver. يعني اذا القوانين كانوا كيتداروا كيتصاغوا، علاش كيتصاغوا القوانين في المجتمع؟ راه باش يحميوا هذه الحياه لان عندها ثمن كبير، عندها قيمه كبيره، ما عندهاش ثمن، قيمتها كبيره بزاف. سي لا ميديسين، لاحظوا ان هذا واحد ممكن تخدموا لي فيغور دو سيل في الانشاءات ديالكم. لاحظ هذا السي كنعاودوها هنا، راه ماشي انها نحن ما انتبهنالهاش ولا انها خطا، لا، راه اون بو ريبيتي en début de phrase ces éléments là. نقدروا نديروا التكرار ديال بعض العبارات كتسمى l'anaphore. هذه c'est une anaphore pour insister. Si les lois sont faites c'est pour la préserver. الا كانوا القوانين كيتصاغوا كيداروا راه باش يحمي، باش يبريزيرف، باش يحميوا الحياه. Si la médecine se développe c'est pour la sauver. يعني جبنا جوج ديال الافكار مهمه لان هي قيمتها كبيره بزاف، والا كانوا القوانين كيتصاغوا راه باش يحميوها، ولا كان الطب بريزيرفي، هي بريزيرفي سي ان فيرب ça veut dire protéger. بريزيرفي يحمي، بروتيجي يقي، بروتيجي. تما جايه لنا بريزيرفاسيون، هذه بروتيكسيون بالنسبه لي نو. دونك اذا كانت القوانين كتصاغر ولا كتدار باش تحمي الحياه وتقي الحياه، ولا كانت الطب كيتطور، سي لا ميديسين سو ديفلوب سي بور لا سوفي، راه باش ينقذ الحياه. سوفي لا في هي انقاذ، سي بور لا سوفي. لاحظوا جوج الافكار اللي هنا. دو بلوس اون اسيست، بالاضافه الى ذلك غنزيدوا فكره اخرى، نزيدوا. لاحظوا شنو عندنا هنا، هضرنا على عندنا القوانين وهضرنا على الطب، لاحظتوا الجانب ديال الطب والجانب ديال القانون. نقدروا غنزيدوا جانب اخر باش نزيدوا شي حاجه، كنديروا دو بلوس. هي دو بلوس بالاضافه الى ذلك. دو بلوس بالفرنسيه بحال اون اوتر. انتم مهمين بزاف، هي بالاضافه الى ذلك. اذا دو بلوس نقدروا نجيبوا هنا واحد المثال زوين بزاف. هاد الفكره غنضيفوها مرتبطه بواحد المثال مهم اللي حنا كنعيشوه دابا حنا كنعيشوه، كنشاهدوا، كنحضروا على واحد الظاهره في هذا الزمن هذا. اون اسيست اكطويلمون à quoi on assiste à un phénomène unique dans l'histoire. حنا حاليا كنحضروا
على واحد كنحضروا حاضرين كنشوفوا كنشاهدوا واحد الظاهره ان فينومين اونيك فريد في التاريخ. شنو هي الظاهره؟ لاحظوا ان الحياه، قلنا الحياه مهمه بزاف، ثمينه في الديانات، ثمينه في المجتمع من ناحيه القوانين ديالو، ثمينه في الطب كيتطور باش يحميها، القوانين كتزيد تصاغ باش تحافظ عليها مزيان. وبالاضافه لذلك حتى من ناحيه الاقتصاد، دابا في هذه الازمه اللي عايشها العالم كامل ديال الجائحه ديال الكورونا فيروس، الاقتصاد الدول كامله حبسات الاقتصاد باش تنقذ الحياه ديال الناس. يعني الدول كلها قبلت انها تكون عندها خسائر اقتصاديه كبيره بزاف لان الحياه ما عندهاش ثمن. هذا المثال اللي نقدروا جبنا مثال حي من شي حاجه كنعيشوها. نقولوا durant دو بوين ديكسبليكاسيون باش نقولوا شنو هو هذا الحال. durant ليبيديمي، ليبيديمي هي الوباء. انا نشرح هاد الكلمات. دونك هنا durant هي pendant، هي lors de، هادو كاملين كيعنيو خلال اللي عندهم عن الانجليزيه. هاد durant راه كيقولوا during يعني خلال شي حاجه. durant دونك انا نشرح فيه durant l'épidémie du coronavirus، خلال الجائحه ديال الكورونا فيروس اللي عايشينها دابا، الدول لي زيتا، مال الدول لي زيتا ont arrêté l'économie، حبسوا الاقتصاد، et ont confiné leur population، حبسوا الاقتصاد arrêté، ont confiné هي ملي كتقول الساكنات ديال الدول انها تبقى في دارها، هي اللي كيتسمى لو كونفينمون، هو الحجر الصحي. لو كونفينمون هو الحجر الصحي. Les États ont arrêté l'économie et ont confiné leur population، يعني حبسوا الاقتصاد وطلبوا من الساكنه ديالهم انهم يبقاو في الديور. علاش هذا الشيء هذا؟ هو pour protéger la vie des personnes vulnérables، باش يحميو الحياه ديال الاشخاص اللي هشين. vulnérable كلمه زوينه بالفرنسيه، ها هي vulnérable، c'est un adjectif صفه كتعني fragile. vulnérable c'est un adjectif vulnérable، هش يعني على قد الحال، بسهوله يمكن له يتاذى. دونك علاش حبسوا اقتصاد الدول لي زيتا؟ لاحظوا لي زيتا هي الدول، نقدروا نقولوا بحال كنقولوا لي زيتازوني الولايات، بحال دول صغيره مجموعه. ان ايتا كيتكتب ديما ب ماجوسكول الفرنسيه، ان ايتا هي دولة. فرقوا مع ايتا صغيره، كنقولوا مثلا هنا ليتا ايتا بسيكولوجيك، هذه الحاله النفسيه. اوكي، هنا ايتا شوف ب او صغير افيك بوتي او مينيسكول، هذه لا، هذه ايتا ب او ماجوسكول. ايتا ب او ماجوسكول يعني دوله. نكمل. دونك قلنا لي زيتا الدول اون تاريتي، حبسوا الاقتصاد، اي اون كونفيني لور بوبولاسيون، وداروا الحجر الصحي ديال الساكنه ديالهم بور بروتيجي، باش يحميو لا في، يحميو الحياه ديال من الاشخاص دي بيرسون فولنيرابل، الاشخاص اللي هشين وفضائيه هشه. شكون هما الاشخاص؟ مثلا هما لي فيو، لي مالاد، هما المسنين والناس اللي مرض، خصهم يتحماو عليها، ما بغاوش باش ما ينتشرش فيهم الوباء ويموتوا بزاف. يعني باش الجمله ديالنا نتكمل. ليكونومي ils ont confiné leur population pour protéger la vie des personnes vulnérables، ضد اش يحميوهم؟ contre la propagation، ضد الانتشار، la propagation de l'infection، انتشار العدوى. اذا هنا كلمه مهمه بزاف هي la propagation، هي الانتشار. بالفرنسيه نقدروا نقولوا حتى لا ديفوزيون، لو في دو سو بروباجي ولا كيلكو شوز. هما لي فيرب سو بروباجي هي ينتشر،
ينتشر. Français, se répandre. Répondre هذه راه ماشي او، هذه راه ماشي كيجاوب، هذه كينتشر راه ا. ها هي se répandre او لا se diffuser. ماشي كامل كيعني كينتشر. كمل. لاحظوا في هذه الفقره شنو درت. قلنا بان أسوأ جريمه ممكن ترتكب هي تقتل شي انسان. ولا لا الديانات ولا المجتمعات، يعني الجانب الروحي ولا الجانب المجتمعي كيركز المجهود ديالو على انه يحمي الحياه. دونك اي لي لوا سوسيال، اللوا لايك، الجانب العلماني اللي ما كثرش، يعني اللي ماشي من منطلق ديني، كيحمي الحياه، حتى الجانب الروحي الديني كيعتبر ان الحياه اسمى ما كاين وكيحميوها. وعطينا هنا مثال قوي ديال حنا اللي كنعيشوه دابا، ديال ان حاليا الدول لانها واعيه بقيمه الحياه اللي ما عندها ثمن حبسات الاقتصاد وقبلات ان يكون عندها خسائر اقتصاديه باش تحمي الحياه اساسا ديال المسنين وديال الناس المرضى ضد انتشار الوباء. جميل. اذا الحياه عندها قيمه كبيره بزاف. وهنا غندوزو للباراغراف الثاني. شنو نقدروا نقولوا هنا باش نكونوا مضادين؟ le lien logique qu'on utilise dans la concession pour s'opposer à une idée qu'on a dit être vraie, c'est par exemple cependant, ou bien toutefois, ou bien néanmoins. Cependant, بحال néanmoins, بحال toutefois. OK. هيا. ولكن إلا أن غير أن إلى آخره. Cependant, هذا سي ان ليان لوجيك مهم بزاف ملي كتبقى تهضر على فكرة وكدوز الفكرة مختلفة مضادة معها. هنا قلنا بأن الحياة ما عندهاش ثمن، بصح هذاك ارتكب جريمة رهيبة بزاف. وفي هذه الحياة اللي ما عندهاش، هنا كون الحياة كونها ما عندها قيمة كبيرة بزاف، بما أن عندها قيمة كبيرة بزاف، هذاك اللي ارتكب جريمة، هذاك لو كونداني أمور، واش الحل معاه هو أن احنا نقتلوه؟ بما أن الحياة ثمينة بزاف، إذن حتى الحياة ديال هذاك المحكوم عليه بالإعدام راه حياة ثمينة واخا هو ارتكب جريمة. يعني خصنا نشوفوا طريقة أخرى باش يتعاقب بلا ما نضطروا نقتلوه. شنو نقدروا نقولوا؟ Cependant, ولكن سي باسكو la vie est précieuse. هذه الكلمة شحال زوينة، précieuse. هيا واخا باش ننزلو بزاف. هيا précieux ou la précieuse, adjectif qui a une grande valeur. عربية هي ثمين. Donc, cependant, c'est parce que la vie est précieuse qu'on doit remettre en cause la notion de peine de mort. حيت الحياة ثمينة بزاف ان احنا خصنا نعيدوا النظر في مفهوم الحكم بالإعدام. شوفوا هنا هذه الكلمة هذه ديال remettre en cause. بالفرنسي هي remettre en question. نفس المعنى، كتعني يعيد النظر في شي حاجة. يعني يعيد النظر في remettre en cause، تنتقد شي حاجة، تعيد فيها النظر. خصنا نعيدوا النظر في لابين دو مور لأن الحياة ثمينة بزاف. نكملوا وكثر شي هنا نهضروا للحالة ديال لو ناراتور. دون لو كا، في الحالة دون لو كا دو ناراتور du dernier jour d'un condamné، ديما العنوان الكتاب تسطروا تحت منه. Donc on souligne le titre des ouvrages. Dans le cas du narrateur du dernier jour d'un condamné, la peine capitale est un châtiment. نتفكروا châtiment نقول كتبها هي عقوبة. est un châtiment qui ne résout pas le problème. في الحالة dans le cas ديال لو ديرني جور دان كوند ديال لو ناراتور ديال هذاك المحكوم عليه بالاعدام، داك اللي كيعاودنا على قصته في الكتاب. لا بين كابيتال، الحكم بالاعدام، est un châtiment عقوبه qui ne résout pas le problème. résoudre، le verbe résoudre
résoudre. Verbe. Résoudre هي يحل. يحل. Résoudre c'est apporter une solution, donner une solution. كيعطيش حل ما كيحلش المشكل. تسمى جايه résolution حل. La peine capitale est un châtiment qui ne résout pas le problème. الحكم الإعدام هو واحد العقاب ما كيحلش المشكل. علاش ما كيحلش المشكل؟ لأن vu que هي parce que étant donné que. ما عرفتش كتبها لكم قبل. ها هي نشوفوا واش كنظن راني مسحتها. هنا vu que parce que car لأن. Donc qui ne résout pas le problème. علاش ما كتحلش المشكل؟ vu que l'exécution حيت تنفيذ الحكم de cet homme القتل ديال الانسان هذا الرجل de cet homme ne redonnera pas la vie à l'individu qu'il a tué. شوف هنا الفكره ببساطه كيفاش هذا الدليل اللي جبناه هنا. قلنا هذا الحكم الاعدام في الحاله ديال المحكوم عليه بالاعدام الحكم الاعدام ما كيحلش المشكل لان السيد اللي قتلوه هذاك لو ناراتور هذاك السيد اللي كيعاودنا راه قصتو قتل واحد الشخص داك الشخص اللي مقتول واش غنردوه للحياه الا قتلنا هذا الشخص هذا المجرم هذا لو ناراتور فهمتوا الاشكال. دونك شنو التتمه ديال هذه الفكره هذه؟ بالتالي باغ كونسيكون عاد كتبتها باغ كونسيكون رابط منطقي باغ كونسيكون بحال انسي قبل راه حنا قلنا خدمنا انسي هذه راه باغ كونسيكون بالتالي شنو الاستنتاج كنستنتجو au lieu d'avoir une seule victime on aura deux hommes morts. شوفوا الفكره هنا هو ان هذا الحكم بالاعدام شنو كيدير؟ كان واحد السيد مات السيد اللي قتلوه حكمنا عليه بالاعدام اذا اللي تقتل راه مات واللي غيتحكم بالاعدام رقم جوج اللي غيموت. وصلنا للنتيجه ديال ان جوج الناس ماتوا والمجتمع شنو ربح؟ خسر الاول لان قتلوا لو كونداني وغيخسر حتى لو كونداني لانه قتل. يعني شكون مات جوج الرجال هما لو ناراتور اي لا بيرسون والشخص اللي تم اغتياله لا بيرسون اساسيني. بمعنى اخر autrement dit هي بمعنى آخر. الله يخليكم بمعنى آخر بالفرنسية راه ماشي هي بطريقة أخرى ماشي دي نوتخ فاسون لا بمعنى آخر هي autrement dit. هي autrement dit بتعبير آخر الفرنسية هي بتعبير آخر بمعنى آخر en d'autres termes بعبارات أخرى. ديما كنديرو فيرغول لأن بدينا بالعبارة أخرى. autrement dit بتعبير آخر ولا بمعنى آخر à cause de cette loi virgule la société بسبب هذا القانون هذا الحكم الإعدام المجتمع la société perdra non seulement un citoyen ماشي غتفقد مواطن واحد mais deux. كنزيدو نوضحوا فين كاين المشكل لان ماشي غيموت لنا مات هذاك السيد الاول اللي تغتال وغادي يموت السيد اللي ارتكب جريمه في حقه. اذا ماتوا جوج ديال الاشخاص جوج ديال المواطنين. اسوأ من ذلك بيغ انكور تي رابط منطقي جميل جدا. اسوأ من ذلك بيغ انكور ضد ديالها هي ميو انكور احسن من ذلك بيغ انكور. l'exécution هذا تنفيذ الحكم الإعدام l'exécution du narrateur condamnera. شوفوا هنا الفكرة هنا قلنا هنا الضحية الأول مات غتزاد عليه الثاني غيموت والأسوأ من ذلك هو أن هذا لو ناراتور هذا الموت ديالو تنفيذ الحكم في حقه غادي يحكم على شكون؟ غيحكم على الأسرة ديالو condamnera sa famille à rester sans soutien matériel et affectif.
ان هذا لو ناراتور غيحكي الاسره ديالو ملي غيموت هو ما غيبقاش عندها واحد السيد اللي هو اللي كيتكلف بواحد الجانب كبير من الاحتياجات ديالها الماديه وتم العاطفه، ان راه كاب لبنته كراجل لمراته كولد لامه، هذاك لو كونداني امور. يعني الاسره ديالو غادي نحكموا عليها بانها تبقى بلا اللي غيساندها عاطفيا وماديا. يعني سا فامي ريستورا سون سوتيان ماتيريال افيكتيف، بمعنى اخر نقدروا نديروا دي زانافور هنا سون بالنسبه للام بالنسبه لامو سون فيس، بالنسبه لمراتو سون ماري، بالنسبه لبنتو سون بير. شوفوا كيفاش خدمنا هاد اللعيبات. سون مع سون الاولى. Donc ce sont des anaphores, c'est possible d'utiliser cela dans une expression écrite, tout à fait possible, et c'est même élégant d'un certain point de vue. Il est un fils pour sa mère, il est un mari pour sa femme, et il est un père pour sa fille Marie. يعني لاحظتوا ان هنا الضحايا شحال ديال الضحايا غادي يكونوا بهذا الحكم الاعدام اللي تطبق في حق داك لو ناراتور ديال الكتاب. باش نكملوا هنا غادي نقدروا نزيدوا نوضحوا هنا نقولوا لا مير الام ديالو، لا مير ليبوز الزوجه اي لا في. خليني نشرح هذا. قلنا هنا ان سوتيان ماتيريال هي سند مادي او سند عاطفي كاين حتى افيكتيف. هيا ان سوتيان افيكتيف سند عاطفي. افيكتيف عاطفي بحال ايموسيونيل بالفرنسيه. هيا افيكتيف féminin affective, ça veut dire émotionnel. Masculin, émotionnel. Féminin. Donc, la mère, l'épouse, زوجة, l'épouse. Le masculin, quoi? L'époux. Féminin, l'épouse, ça veut dire le mari, la femme. L'épouse زوج, l'épouse زوجة, le mari زوج, la femme زوجة. femme فرنسي عندها جوج معاني، كتني المرأة وكتني الزوجة. واخا نكملوا. قلنا la mère, l'épouse et la fille du narrateur ou du condamné à mort, comme on veut. Donc la mère, la fille du condamné à mort sont trois. هما ثلاثة ديال الضحايا. sont trois victimes. طبعا ضحايا ديال من؟ ديال ديك المنظومة كاملة وديال العدالة. sont trois victimes d'une justice، ديال واحد العدالة. كتبتها بالجي ماجسكول باش تبان انها العدالة. une justice aveugle qui applique une loi, la peine capitale, sans prendre en considération شنو ما كتاخذش في الاعتبار العواقب ديال هذا الحكم الاعدام. sans prendre en considération ses conséquences. واخا نزيد نوضح لنا شنو كتبنا. قلنا الام و لا مير ليبوز والزوجه والبنت ديال لو كونداني ا مور مالهم سون 3 فيكتيم، 3 ديال الضحايا. اون فيكتيم هي ضحيه دون جوستيس ديال واحد العداله. كنزيد نفكر بان في الفرنسيه لا جوستيس عندها جوج المعاني. لا جوستيس كتعني العداله، يعني النظام القضائي، وكتعني الثانيه كتعني العدل. فرقوا بين العداله النظام القضائي والعدل donc le système juridique. Et on a aussi la justice au sens de ce qui est juste. كتقول مثلا الضد ديالها هي l'injustice، الظلم. voilà l'injustice هي الظلم. ومن تما جاينا l'adjectif juste عادل، ياك الضد ديالو هو injuste ظالم injuste. نقول قانون ظالم c'est une loi injuste. إذا نكمل. la mère, l'épouse et la fille du condamné sont 3 victimes ديال الضحايا d'une justice ديال واحد العدالة aveugle، عدالة عمياء. علاش عمياء؟ لأنها كي أبليك تطبق
واحد القانون كيابليكي اون لوا. هذا القانون هو لا بين كابيتال. كتطبق هذا القانون بلا ما تاخذ بالاعتبار prendre en considération بدون اخذ بالاعتبار بدون prendre en considération تاخذ بالاعتبار العواقب ديالو. اذا هنا ندوزو prendre en considération ça veut dire prendre en compte هي الأخذ بعين الاعتبار. الأخذ بعين الاعتبار prendre en compte بحال الأخذ بالحسبان. إذا قلنا واحد العدالة اللي ما كتاخذ بالاعتبار العواقب لأنها كتحكم على الكونداني أمور وما كتشوفش بأن ديك الحكم هذاك غادي تضطر بنته ومراته ومو غيبقاو في واحد الوضعيه هشه وغيكونوا ضحايا ديال واحد القانون. اذا شنو نقدروا هنا نزيدوا نوضحوا في هذا الاتجاه هذا؟ كاينه الفكره اللي نقدروا نضيفوها على هذه المساله هذه ان هو كاينين عائله ديالو هي ضحيه ديال العداله. كاينه مساله اخرى اللي ان كتسببها العداله شنو هي؟ ان هذاك السيد ماشي غير كيقتلوه وكيطبقوا فيه الحكم الاعدام، راه هضرنا عليها في الانتروداكسيون انه كيموت يوميا بسبب ذاك الحكم الاعدام، يعني كيموت الاف الموتات قبل من الموتة الاخيره. نقدروا باش نضيفوا فكره اخرى عندنا قضيه ديال ان دو بلوس او لا اون اوتر، كاينه عباره اخرى اللي هي دوطخ بار. هاد دوطخ بار الفرنسيه كتقدر تخدم بوحدها بلا دون بار في هذا الاستعمال هذا. دوطخ بار هي دوطخ بار عندها المعنى ديال دوطخ بار من جهه اخرى، ياك هي الترجمه الحرفيه ديالها دوطخ بار من جهه اخرى. وهذه من جهه اخرى عموما كتستعمل مع من جهتين ومن جهه اخرى. في هذا الاستعمال هذا بالفرنسيه كتخدم دوطخ بار غير بوحدها بلا من جهه اخرى، بلا من جهه كتسمي بوحدها، وكتعني هنا هي بالاضافه الى ذلك. في هذا الاستعمال هذا ملي ما كتخدمش دون بار كتكون هي دوطخ بار بالاضافه الى ذلك. بحال هاي دوطخ بار في هذا الاستعمال هي الى ذلك. كاين عباره زوينه بزاف فرنسيه هي هذه، هي باغيور، عندهم نفس الاستعمال زوين بزاف. اوكي دونك هنا من جهه اخرى دوطخ بار اللي غنركزوا عليه هو ان لو جورنال دو كونداني ا مور، هذا الكتاب ديال كونداني ا مور، هاد اليوميات ديالو اللي كتبوا لنا اش كيبين؟ مونتر كو سيت اوم، كيبين ان هذا الراجل هذا الانسان مونتر كو سيت اوم مور ا شاك انستون، كيموت في كل لحظه، مور ا شاك انستون في كل لحظه، طبعا هو اللي هو في الحبس فيها افون ديتر ديكابيتي، قبل ما يتم قطع الراس ديالو. الا انه هاد راه فايت شرحتها في الاول في الانتروداكسيون. الا ان سي ان لوجيك تري انتريسون. مجرد كوننا le seul fait d'infliger cette torture, مجرد كوننا ان حنا نلحقوا الحاق نسببوا له هذا العذاب النفسي، لو سول فات دانفليجي هي الحاق الضرر بشي واحد، هي انفليجي هي تلحق هنا تلحق به واحد العذاب نفسي. سي تورتور عذاب نفسي، تورتور مورال او لا تورتور بسيكولوجيك. لو سول فات دانفليجي سي تورتور بسيكولو تعذيب نفسي بسيكولوجيك لواحد الكائن ان اتر. لاتر طبعا هنا هو كيقصدو به هو لو كونداني ا مور، ان اتر اوسي دو et sensible que le narrateur. مجرد كوننا le seul fait de هي مجرد كوني. هنا طيب في عبارات أخرى هي le seul fait de مجرد كوني، شي حاجة. نقول لشي واحد مثلا هناك في مثال le seul fait de venir à l'heure est un bon signe. جملة وصفية. إذا مجرد كون بنادم يجي في الوقت راه علامة جيدة، راه إشارة مزيانة. نكمل. قلنا هنا
مجرد كوننا كنلحقوا هذا التعذيب ولا هذا العذاب النفسي بواحد الكائن، واحد الشخص لطيف وحساس، هذا الناراتور هذا هو كيبان من الكتابه ديالو على انه يعني عنده واحد النفسيه يعني كتاثر بسهوله، يعني ماشي انسان اللي مجرم قاصح اللي كيقول انا قتلت ومن بعد، انسان اللي كيندم على شنو دار، اللي كيفكر في عائلته، اللي كيبان انه متاثر لاقصى حد، يعني انه انسان بواحد اللطف سنسيبل. Il est doux et sensible, donc infliger ces tortures psychologiques à un être aussi doux et sensible que le narrateur. Le seul fait est un véritable crime ou jarima que la société, que la société doit cesser de commettre. شو الفكرة هنا؟ هو أن إلحاق هذا النوع من التعذيب النفسي بأنه كنقتلوه كل نهار قبل ما نقتلوه في الساعة ديال الموت ديالو، لواحد الإنسان، واحد الشخص اللي شخص عذب، يعني شخص لطيف وشخص حساس لواحد الدرجة كبيرة، يعني كيموت راه كيموت ديال بصح نفسيا، اللي هو هذا لو كونداني هذا هو جريمة، لأن المجتمع ماشي، هذا المجتمع ماشي غير كيقتلوا مرة في آخر، كيقتلوا مرات عديدة، هذه راها جريمة خاص المجتمع يتوقف عليها، ما يبقاش يقترفها. إذن لحد الآن نقدر نحبس، ممكن راه ما نزيدو، نقدر نحبس هنا. لاحظوا أن هنا في الباراغراف الأول قلنا راه الحياة راه مهمة بزاف، والحكم الإعدام راه كي راه في حق واحد الناس اللي كيقترفوا اقصى ما يمكن يقترفوه في حق الانسان، لان الحياه حياه كبيره ثمينه وما عندهاش شي ثمن، يعني ثمينه بزاف. وكندوزو للباراغراف الثاني نقولوا بما ان الحياه عندها قيمه كبيره بزاف، حتى هذاك اللي كنحكموا عليه باعدام خصنا ناخذوا بالاعتبار الحياه ديالو. علاش؟ لانه من جهه ممكن ان من جهه المجتمع خاسر جوج مرات، كيقتلوا مات واحد الشخص وكنزيدوا نقتلوا اللي قتلوا، كنقتلوا جوج الناس، ولان كنلحقوا الضرر حسب العائله ديالو. وهنا جبنا المساله ديال ان الحكم بالاعدام، عطينا المثال ديال الاسره ديال المحكوم بالاعدام في لو ديرني جور دان كونداني، وزدنا الفكره لان هذا المحكوم بالاعدام راه ما كيموتش غير موته واحده، راه كيموت الاف الموتات بسبب ديك التعذيب النفسي ديالو. شنو نقدروا هنا نستخلصوا؟ طب هنا ندوزو الكونكلوزيون ديالنا، نقولوا فينالمون او لا اونفان او لا بور كونكلور ولا اون كونكلوزيون، هما نقولوا اللي بغينا فينالمون ou là enfin attaché, ou là pour conclure, ou là en guise de conclusion. هادو كلهم عبارات يقدروا يخدموا باش بنادم يعبر انه كيوصل اخيرا، بحال اخيرا في النهايه كخاتمه. هادشي كامل ممكن يخدم، بنادم يعقل على وحده ولا جوج باش ما يتلفش، اللي كيجي هادشي بزاف. فينالمون اخيرا، فوالا فينالمون على ضوء هاد الادله اللي حنا عرضناها، على لوميير، على ضوء، على لوميير des arguments أدلة des arguments que je viens d'avancer. هنا خدمنا جو، نقدر ندير حتى اون، ممكن اون ما كتعنيش غير نحن، كتعني حتى الشخص اللي كيهضر، ماشي مشكل. اذا على ضوء الادله اللي انا قدمتها، افونسي، هنا افونسي اون بروف هي قدم دليلا، افونسي ان ارغومون قدم، على لوميير، على ضوء، زوينه بزاف العباره، على ضوء شي حاجه، على لوميير دي زارغومون كو جو فيان دافونسي. شنو الفكره؟ جو تيان ا رابلي، هنا جو تيان ا رابلي يعني انا اصر انني نذكر بواحد المساله. جو تيان ا رابلي كو، كنصر انني نذكر بشنو؟ كو في الحاله ديال هذا لو ناراتور، دون لو كا دو ناراتور. اذا نلاحظوا مساله، لان كنقول بانني كان انا اصر انني نذكر، انا متشبت بانني نذكر. جو تيان ا تونير ا كيلكو شوز، انا متشبت بشي حاجه، يعني اصر على شي حاجه انني نذكر، على ضوء هادشي، على ضوء هاد الادله اللي استعرضتها اللي قدمتها، فان في هذه الحاله ديال ناراتور. طبعا ما كنهضروش على الحالات، على الحكم الاعدام عموما في هذا الانشاء،
في هذا لو بليدويي، في هذا الدفاع على المحكوم عليه بالاعدام، ما هضرناش على الحكم بالاعدام اللي حنا ضده، كنهضروا على الحاله ديال هذا لو ناراتور، هذا المحكوم عليه بالاعدام، اللي هو انسان عنده واحد الحس مرهف، انسان اللي زعما متاثر لاقصى حد بديك الشيء اللي وقع له. في هذه الحاله ديالو هو كيبقى الحكم بالاعدام ماشي هو الحل. Dans le cas du narrateur, la peine capitale ou la peine de mort, la peine capitale n'est pas la solution idéale. الحل المثالي، la solution idéale، الحل المثالي. إذا ماشي هو الحل المثالي، علاش؟ لأن داك الشيء اللي كيتسبب فيه أسوأ بكثير يعني من داك الشيء اللي هو باغي يوصل له. دونك لو بوت que la société cherche à atteindre est en fait un but qui a des répercussions et des conséquences beaucoup plus dramatiques que ce qu'elle envisage. Vous voyez l'idée? Donc la peine capitale n'est pas la solution idéale. نقدروا نزيدو نشرحوا نقولوا يتعلق الأمر بشنو؟ Il s'agit الحكم الإعدام، il s'agit d'une loi sans merci. يتعلق الأمر بواحد الحكم، بواحد القانون sans merci. sans merci يعني sans pitié، بدون رحمة. لا ميرسي حنا كاين في الفرنسي نقولوا شي واحد ميرسي شكرا، هنا ما كتعنيش شكرا، ميرسي هي الرحمة، بدون رحمة، بدون شفقة. اللي مهتم بهذه القضيه مثلا في الانجليزيه تيقولوا in the name of God the merciful الرحمن compassionate الرحيم. كتقال بزاف هذه العباره ديال sans merci بدون رحمه. je vais être sans merci envers les criminels، نكون بدون رحمه مع المجرمين. نكملوا. donc il s'agit d'une loi sans merci، يتعلق الامر il s'agit de c'est une expression qui peut servir de lien logique. Il est question de يتعلق الأمر ب. donc il s'agit d'une loi sans merci، يتعلق الأمر بواحد القانون بدون رحمة qui met un terme à la vie d'un homme qui souhaite jouer un rôle positif dans ou là au sein de sa famille. Au sein de راه بحال dans، au sein de يعني داخل، au sein de sa famille, et qui désire être un père à la hauteur. مثلا نحسو هنا il s'agit d'une loi sans merci، كيتعلق الامر واحد القانون بدون رحمه sans merci qui met un terme، كيوضع حد. هذه عباره مهمه هي فرنسيه، mettre un terme à أو لا mettre fin à، يضع حدا لي، كيدير نهاية لشي حاجة، كيحبس شي حاجة. دونك واحد القانون كيوضع حد، كيمي ان تيرم à la vie، الحياة ديال واحد الراجل، واحد الإنسان كي سويت، هذا الإنسان هذا لو كونداني أمور في الحالة ديال لو ناراتور، كي سويت جوي ان رول، اللي كيتمنى يلعب واحد الدور إيجابي au sein de sa famille، داخل الأسرة ديالو. au sein de هي داخل، au sein de ça veut dire ici dans sa famille، au sein de sa famille، de sa famille، et qui désire être un père à la hauteur، وكيتمنى يكون أب في المستوى. à la hauteur هي في المستوى، à la hauteur، d'accord، في المستوى. هادشي اللي كنلاحظوه حنا في الكتاب اللي كنقراوه، كيفكر في بنته، كيتفكر في مستقبلها، يعني باغي يلعب ديك الدور الإيجابي في الأسرة ديالو. اللي نقدروا نزيدوا ان حنا نشرحوا هذه الفكرة هذه بشكل مختصر، نقولوا بان اون دوطخ تيرم شنو كيوقع بما ان هذا الانسان باغي يكون عنصر ايجابي، وان المجتمع غادي يقتلو غادي يدير له حد لحياته. يعني العداله، لا جوستيس، النظام القضائي نقصدوا به، refuse à cet homme de réparer son erreur et de devenir meilleur. يعني بعبارة أخرى شنو المسألة؟ اون دوطخ تيرم، راه عاد شفتها معكم اون دوطخ تيرم. بعبارة أخرى اون دوطخ تيرم، لا جوستيس، العدالة، كترفض لهذا الراجل انه يصلح الخطأ ديالو.
réparer son erreur يصلح خطأه et devenir meilleur ويرجع أفضل. فرنسية انتبهوا راه ميور ما كتعنيش مزيان كنقولوا فلان ميور لا بحال الدارجه شي وحدين كيقولوا ما كتعنيش هو مزيان هو devenir meilleur رجع أفضل دونك de devenir meilleur رجع أفضل من داكشي اللي كان. إذا هذا هو العدالة كيفاش خدامه انها كترفض لهذا الشخص انه يرجع افضل. اور سيت لوجيك هذا المنطق ديال العداله اللي كتقتل شي انسان ما كتشوفش ما كتعطيش فرصه اخرى هذا المنطق هذا سيت لوجيك نابورتورا ما غتعطي نابورتورا غيان على سوسيتي ما غتجلب والو للمجتمع نابورتورا غيان على سوسيتي بالعكس او كونترير هي بالعكس كونترير. هنا اور راه شفناها اور ولكن على العكس هيا او كونترير او كونترير بالعكس ولا على العكس ولا بالعكس او كونترير اون غيوتينون بقطع راس هذا الشخص بحال هذا ان تيل اوم اون غيوتينون ان تيل اوم يعني وحنا كنقطعوا الراس غيوتيني راه جاي من لا غيوتين ديك الاله المقصله بحال ديكابيتي تقطع الراس اون غيوتينون ان تيل اوم شنو كدير العداله لا جوستيس devient elle même كترجع هي براسها كريمينال كترجع مجرمه. علاش دو فيت كال لانها دو فيت كو هي لان راه كتبناها فوق بحال parce qu'elle car elle du fait qu'elle applique لانها كتطبق نفس القانون على كل شيء elle applique à tout le monde le même traitement. المجتمع عنده هاد العداله عندها نفس المنطق نفس التعامل. درتي جريمه تحاكم بغض النظر على الاسره ديالك بغض النظر واش نادم ولا ما نادمش بغض النظر واي درجه انت انسان اللي ممكن انك تتجاوز الخطا ديالك. لاحظتوا كيفاش هنا الانتقاد ديالنا هادشي راه حنايا كنزيدوا هاد الارغيومون هاد الدليل راه عبرنا عليه هنا في هاد الباراغراف كنزيدوا هنا نوضحوه. من بين الطرق الجميله جدا في الانشاءات هو انك في الكونكلوزيون شنو ممكن دير انك كتهز واحد الارغيومون وكتزيد توضحو في لا كونكلوزيون. هادشي المساله باش كتختم وكتعبر على الراي ديالك من بعد. او كونترير اون غيوتينون ان تيل اوم بقطع الراس ديال الراجل بحال هكا الراجل اللي عنده حس مرهف واللي كيتاثر وباغي يرجع حسن وباغي يكون اب في المستوى وباغي لا جوستيس دوفيان ال ميم كريمينال. المجتمع كيرجع هو براسو مجتمع مجرم. علاش دو فيت ان هاد العداله دو فيت كو لا جوستيس كتطبق على الجميع. تو الموند هو الجميع ماشي العالم كله. تو الموند هاولا تو الموند كتعني الجميع ما كتعنيش العالم. لو موند هو العالم بصح ولكن كنقولوا تو الموند كنقصدوا بها كلشي. واش كلشي كاين هنا تو الموند لا نقصدوا بها العالم كله هنا فهمتيو. تو الموند يعني الجميع بحال الانجليزيه everybody تو الموند هي everybody ماشي كنقصدوش بها زعما العالم. كملوا. هاد العداله كتطبق نفس المنطق على كل شيء على جميع الاشخاص نفس هذا وبالتالي هي كدير واحد الاجرام لان ما كتاخذ الاعتبار الحالات الخاصه. وهذا الشيء اللي بغينا نقولوا في هذا تعبر هنا على رايك تقول اظن ان je pense que des hommes comme le narrateur sont une exception. كنظن بان رجال ولا اشخاص ناس بحال هذا المحكوم عليه الاعدام بحال الناراتور بحال هذا الانسان اللي كيعاود لنا على قصته هذا السارد هما استثناء sont une exception qui mérite هما واحد الاستثناء qui mérite que la loi se remette en question. Je pense que أظن أن je pense que j'estime que je crois que je pense que j'estime que
je crois que هادشي كله اظن ان نقدروا فقط جو بونس كو شنو نديرو à mes yeux في نظري هي هذه قلنا هي اظن ان وعندنا هنا à mes yeux نقصدوا بها selon moi d'après moi يا في نظري في رأيي ولا في نظري اوكي à mes yeux هادو باش كنعبروا على on exprime un point de vue personnel à mes yeux في نظري des hommes comme le narrateur رجال ولا ناس هاد homme عندها معنى الناس des gens des hommes comme le narrateur ناس بحال le narrateur بحال هذاك السريد هما استثناء qui mérite استثناء يستحق que la loi se remette يستحق ان القانون se remettre en question راه كتبناها قبل هنا se remettre درناها في السجونكتيف ان القانون يعيد النظر في راسو بالتالي حنا ضد هذا كيفاش دافعنا على المحكوم عليه بالاعدام دافعنا عليه بان قلنا بانه هو استثناء بان عنده واحد الحس مرهف بان انسان اللي كيموت كل لحظه باغي يرجع انسان ايجابي في المجتمع وبالتالي القانون راه مجرم الشيء كيفاش دافعنا عليه قلنا ان القانون مجرم القانون ما كيطبق نفس المنطق على كل شيء وبالتالي حاولنا ما امكن ان احنا نبينوا الامور السلبيه في الحكم الاعدام بكونه كيحرم المجتمع من شخص ممكن يكون شخص افضل وكيحرم عائلته من الشخص اللي هو كيساندها نفسيا وكيساندها معنويا كيساندها ماديا وما في اخر المطاف هذا كقانون ما كيعطيش النتائج اللي هو باغي يوصل لها دونك en fin de compte cette loi la peine de mort ne permet pas à la société d'atteindre le but qu'elle se propose d'atteindre. Et finalement, c'est une loi contre-productive. هذا واحد القانون اللي كيعطينا نتائج عكسية. هذا مثال ديال النص اللي ممكن يتكتب بالنسبة للدفاع على المحكوم عليه بالإعدام وبالتالي شنو هو الدفاع على المحكوم عليه بالإعدام؟ هو انتقاد الحكم بالإعدام. وخا حنا ما ننتقدوش بشكل عام كننتقدوه في الحالة الخاصة ديال هذا لو ناراتور. نتمنى تكونوا استفدتوا اكثر شي من العبارات والكلمات اللي مخدمه هنا ومن بعض لي فورمولاسيون طرق في التعبير وبنادم يحاول ما امكن يتمرس وبشويه غيطور الاسلوب ديالو petit à petit on peut se développer notre potentiel donc au niveau de l'écrit et pouvoir écrire de façon fluide et de façon élégante c'est possible donc en s'exerçant je vous souhaite bon courage à une prochaine vidéo, Inch'Allah.